سلام les abonnés تاعي، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم يلقاكم كامل بخير ومهنيين يا رب العالمين. قبل ما نبداو نصلوا على الحبيب، اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد. اليوم باذن الرحمن وصفتنا هي gratin ب les cuisses محمرين، دجاج محمر. اول حاجة نتبلو الدجاج تاعنا، نديرو له فلفل كحل والكركم والسكنجبير والعكري، voilà هذو هما التوابل والملح بطبيعة الحال. والسر اللي يعطيه بنه هو المايونيز، هي اللي تعطيها، والمايونيز هي المسموحه. من الاحسن نديرو مغرف bombée، انا نستعمل اليو، ونضيفوا لها اللي ياكل طوماطيش concentrée يضيف مغرف كبيرة تاع طوماطيش concentrée، اللي ما ياكلش طوماطيش concentrée يدير كيما انا درت. انا ما ناكلش طوماطيش concentrée، واش درت؟ فلفله حلوة مطيبتها في الدار كيما مطيبه الهريسه، راني مشاركة معكم الهريسه كيف طيبتها. مالك هذه هي، شوفوا ندير شوية كمية من الزيت تاعها باه تعطيني بنه، ونضيف مغرف كيما راكم تشوفوا هي concentrée، ما نديروش بزاف، على راس المغرف راهي تعطينا بنه ما شاء الله. voilà، ونزيدو الزعيتره، واللي عنده الحبق يضيف الحبق، ونمارينوها très très bien ونخلوها واحد الساعتين، من بعد نطيبوها. voilà هكذا اني دي التتبيله تجي ما شاء الله تبارك الرحمن الرحيم. راني نهدر على سيلياكيين، العاديين normal ديرو طوماطيش concentrée، mais العادي mais سيلياكيين الطوماطيش concentrée توجعكم، ديروا الطوماطيش تاع الحب. voilà نمارينوها هكذا très très bien قلت لكم، ونخلوها واحد الساعتين قد ما تدخل كامل ديك البنه تاع la marinade فيها. voilà انا درت في ذا الفخار، ضفت هذيك الورق تاع الزعتر اللي فتتهم خليتهم هكذاك في الاخر يطلقوا البنه. درت شوية زيت في الاخر تاعي في هذاك القديره تاع الفخار، ونضيف لها وندير les cuisses تاوعي ونخليهم. دخلتها للكوشه، ما تخافوش منها، يتحمر لكم. كيما على بالكم الفخار يطيب، تقولي راكم طيبوا في la cocotte. voilà نستفوهم كامل هكذا، والكوشه دائما تكون سخونة من قبل كيما دائما نقول لكم، وكي تمرقوا نضيفوا لها كاس ماء سخون. ما ديروش للفخار تاعكم، ديروش الماء البارد، كيما على بالكم لا ضفنا الماء البارد راه يطرطق لكم. خليت هذيك الكركاسه هنايا الفخار تاعي الصغير باه نحط بطاطا ونحط الدجاج. مالك شغل صغير، واش درت؟ درت هنا الدجاج وحده، وفي plat واحد اخر ضفت درت البطاطا. دوك تشوفوا الطريقة معايا. هنا كيما شفتوا درت كاس ماء سخون يغلي ودخلتها للكوشه، غطيتها بال papier aluminium ودخلتها للكوشه. هنايا واش عندي؟ البطاطا تاعي ملحتها، نضيفوا لها في الكركم وفلفل الكحل وسكنجبير والكركم، هنا الملح وفلفل الكحل والكركم، ونزيدو سكنجبير ونضيفو ديك الطوماط اللي قلت لكم. اللي ياكل طوماطيش concentrée يضيف طوماطيش concentrée، اللي ما يحبش يضيف طوماطيش تاع الحب ولا هذه الفلفله اللي درتها انا صنعتها، اللي كاين اللي صانعها يضيف منها احسن، تطيب لنا اكثر واكثر. من بعد نحط هذيك الكركاسه كيما شفتوها هكذا باه تزيد تطلق البنه على الاخر. نقصوا شوية من داك القليان، ديما ديما القليان نقصوا شوية. على هذيك التتبيله تاع la marinade كامل نهبطوها على البطاطا. انا نضيفوا لها الماء كما راكم تشوفوا، شللت ذاك ال plat اللي كنت مارينيت فيه الدجاج وضفته. شوفوا الكمية تاع الماء تكون لازم تغطوها. هنا البطاطا بعد ما طابت لي واش ندير لها؟ نحي ذيك الكركاسه طلقت البنه، نضيف la crème fraîche قيس نص كاس هكذاك حتى الكاس حسب ال quantité تاع البطاطا اللي عندكم. واللي عنده الفرماج يضيف لها ال fromage râpé، انا كان عندي وليد ضفت لها غير فرماج وليد. voilà تجي واحد البنه تبارك الرحمن الرحيم. نتمنى تجربوها، وسهلة يعني صحية، ما فيهاش زيوت ولا قليانات. هنا ضفت انا فرماج وليد. voilà هنا بعد ما طاب لي الدجاج تاعي تحمر لي، نحيته وخليته تجي. voilà دوكا الكغاده تاعنا ثاني نحيتها بعد ما طابت، شوف كيفاش تجي ما شاء الله تبارك الرحمن الرحيم. والبنه واش نقول لكم، نتمنى يعني تجربوها وتقولوا لي رايكم في les commentaires. يعني وصفه سهلة وما تشدش الوقفة في الكوزينة، خاصة اللي خدامات. voilà شوفوا كيفاه la sauce تجي فيها، تجي مشمخه اللي حب الترماس تجي ما شاء الله. هذه هي وصفتنا. ان شاء الله وصفتنا تاع نهار اليوم تكون نالت اعجابكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم مع وصفه اخرى ان شاء الله، وفي امان الله وصحة فطوركم.